السلام عليكم. صباح الخير، صباح الجمال والسعادة، صباح الحب والسلام. مكملين قصة النهاردة والعبرة اللي فيها. يمكن يكون مفيش حد غلطان قوي، ولكن هي دي ظروف الحياة وهو ده اللي بيحصل فيها. بنحاول بقدر الإمكان إن احنا نتعلم من القصة ونشوف، يمكن لما نشوف القصة حصلت قد إيه صعبة مع حد تاني، فلما نيجي قدام الموقف ما نبقاش احنا مكبرين الموقف قوي ومصعبينه قوي على نفسنا، ونحاول إن احنا نشوف الحاجة في حجمها الحقيقي. زوج عنده 3 أطفال، توفت زوجته، وعنده جارة أرملة في سن مناسب له، قرر إن هو يتجوزها لأنه هو محتاج ست تاخد بالها معاه من الولاد. والست دي كانت ست يعني ربت ولادها، لأن زوجها كان توفى من 10-15 سنة، وقدرت إن هي تقف ورا ولادها وتكبرهم. فهي ولادها كبار في سن معقولة يعني كده شباب، وهو ولاده لسه أطفال، لكن هم سنهم واحد تقريبا، واتجوزوا. والاطفال اللي هم اولاده بقى هو كانوا بينادوا الست دي في الحال كده، نسيوا والدتهم تماما وقالوا لها يا ماما. طب الحمد لله يعني ان ربنا ابدلكم بواحده تانية تقدروا ان انتم تحل المشكله اللي ممكن ان انتم تكونوا حاسين ان ناقصكم او حاجه. والست كانت بتعمل كل ما في وسعها انها تكون كويسه معاهم، مع الاولاد يعني مع اولاد زوجها. وبالفعل يعني، واكتر من كده كمان في مشاريع ان هي مثلا تحاول تخلي واحد من ولادها يتجوز واحده من بناته، وحاجات من هذا القبيل يعني. عيشه زي الفل، والعيشه على فكره كانوا عايشين كويسين جدا. وانا شايف ان هم الى حد كبير جدا كانوا يعني علاقه ناجحه الحمد لله رب العالمين. الراجل كان طيب، وحتى كان صبر على زوجته الاولانيه، كانت عيت ومرضت وفضل جنبها الى ان ربنا يعني اكتباها عنده، وبعدين ربنا كرمه بالزيجه التانيه دي. انا عندي اعتراض على ان هو اتجوز واحده تانيه مراته مكان مراته، ويجيب زوجة ويجيب زوجة اب لولاده بسرعه كده، وان الولاد يقولوا لواحده تانية يا ماما مكان امهم. يعني لو حتى انت ممكن تكون معترض، ولكن هم عايشين وشايفين ان الحياه كويسه، واحنا مش دورنا ان احنا نحاكمهم. مرت السنين والولاد بيكبروا، والست بتحاول بقدر الامكان ان هي دخلها على دخل جوزها، وتساعد ولادها وتساعد ولاد جوزها، وينقلوا من شقة للتانية يعيشوا حياة أحسن، يحاولوا إن هم يربوا الولاد أفضل. بتحاول إن هي حتى تحوش فلوس علشان لما تيجي بنت جوزها تتجوز تبقى عامله لها، عارفين اللي هو الجهاز ده، بتشتري لها سجاجيد وحاجات اللي بيشتروها الناس يعني لبناتهم. ربنا يا رب يرزق كل بنوتة بأحلى جهاز وتفرح ببيتها. والسيدة دي ربت الولاد مع جوزها. طبعا في مشاكل في الحياة، في أحيانا خلافات حتى بين الراجل ومراته، وانت لابد انك لو هتتدخل علشان تصلح تبقى يعني تشوف مين وجهة نظر مين الصح وتصبر ده وتصبر ده، والعيشة ماشية زي الفل. المشكلة الكبرى لما الولاد كبروا وبدأوا يبقوا في نوع من الاستغناء، في حالة من انهم مش محتاجين لا الاب حتى، يعني مش محتاجين له قوي، او ملوش عليهم سلطان جامد قوي. يعني بقى عندهم شوية دخل، على الرغم ان دخلهم مش مكفيهم لاخر الشهر، وبيجوا ياخدوا من بابا اخر الشهر برضه فلوس، ولكن بقى عندهم نوع شوية من الاستقلالية نقدر نقول. بدأوا تاني زي ما بقول كنوع يا جماعة ناخد بالنا من تربية ولادنا، وإن كل واحد يحاول إنه يعرف حدوده داخل علاقة أسرية، داخل علاقة اجتماعية. أنت في العلاقة مش لازم تكون إنها كأنها حرب، إحنا بنتخانق إن تتحول بقى إن إيه ده بنت مرات أبويا، ده ابن جوز أمي، ده مش، ويبدأوا يتخانقوا الولاد الصغيرين. نلاقي بنت الراجل وبنت الزوج بتتخانق مع بنت الزوجة، ويبدأوا يتخانقوا مع بعض، وتصل المشاكل إلى إن بعد سنين من إن الزوجة عايشة مع جوزها كويسة، وبسبب إن بنتها غضبت فجت تعيش معاها، وهو بنته لسه ما اتجوزتش، فبقوا البنتين موجودين في بيت واحد، والاتنين عاملين أكتر من الضراير. ليه كده؟
ده انتوا شباب، والمفروض ان انتوا بقى شايفين مثلا والدك راجل يعني بقى كبير وتاخدي بالك منه، وانت يا ست شايفه ان والدتك وجوزها ده اللي هو بقى في مقام والدك، يعني المفروض ان انت تحترمي العيشه وتحترموا الحياه وما تتخانقوش مع بعض. واذا انت كنت جايه مثلا اكيد عندك ضغوط نفسيه عشان انت غضبانه من بيتك ومن زوجك وخايفه لا تتطلقي ولا كذا، مفيش داعي ان انتم كشباب تقعدوا تتخانقوا مع بعض لدرجة ان مرة واتنين فتجد الزوجة ان مفيش حل. طب انا اعمل ايه؟ هم مش عارفين الشباب مش عارفين يعيشوا مع بعض، وبنتي هطردها من البيت. لا، الحمد لله قررت الزوجة ان هي تاخد شقة تانية ايجار جديد. طبعا عارفين احنا نظام الايجارات وبتاع، اخدت شقة ايجار مؤقت يعني انها تنقل فيها هي وبنتها وتسيب زوجها اللي هي كانت قائمة ومخلية بالها منه قوي ومحسساه ان هو يعني بالفعل هو محتاج لها، وسابت البيت من غير خناق. يعني هي مش بتتخانق مع زوجها، ولكن البنتين الصغيرين بناتهم بيتخانقوا مع بعض، فاضطرت ان هي تروح مع بنتها في شقة تانية علشان ما يحصلش دايما خناق مع بعض وما يتخانقوش، وما تبصش تلاقي ان بنت جوزها تبدا تقل ادبها عليها لان انت واقفه في صف بنتك علشان ما انت جيتي خدتي، ونبدا نسمع كلام ليس له من سلطان ولا فيه اي شيء من الصحه. ونلاقي بنات بتقول يعني عيال صغيره زي ما بيقولوا كلام يخرب بيوت ويعمل مشاكل كبيره، ولكن لان الكبار كان عقلهم كبير الحمد لله رب العالمين يعني، ان الزوجه قالت خلاص انا هروح اقعد مع بنتي لحد ما ربنا يكرمها وتبقى ترجع لجوزها، وبعدين ابقى ارجع تاني اقعد معاك يعني انت وبنتك. وبالفعل حصل كده، وشهر 2-3 رجعت البنت لجوزها، ربنا كرمها ورجعت الست علشان تعيش مع جوزها تاني. الست الكبيرة يعني الأم تعيش تاني مع جوزها. لكن المشكلة ان بنت الزوج كانت خرجت من حالة بقى زي ما يكون يعني من الأدب، وبدأت تقل أدبها مرة واثنين وثلاثة. زوجة الأب شعرت ان انا كده بتهان وانا ما عملتش حاجة، يعني بالعكس ده انا وقفت جنبكم وانتوا صغيرين، فالله يخليك يا عم الحاج طلقني، سيبني في حالي بقى، ما انا عايز اروح اعيش خلاص. يعني انا مش هعرف اعيش مع بنتك دي وما احناش عارفين هي هتتجوز امتى وبقت شابه كبيره يعني ومش عارفين نحل مشكلتها يعني. فاتطلقت بعد ما وقفت جنبهم وربتهم وخلت بالها منهم سنين طفولتهم. اتطلقت من ابوهم بسبب ان واحده منهم عماله تقل ادبها، وبسبب ان حتى الاخين التانيين مثلا اللي هم اخوات يعني ولاد الاب مش واخدين موقف ومش عارفين يخلوا اختهم تبقى عاقله وهاديه. فاتطلقت الست من جوزها وراحت قعدت في شقه لوحدها، و بعد شويه يعني بعد كام سنه توفت. وانا لما عرفت ان الست دي توفت فقلت للزوج يعني ده اللي هو كان متجوزها طليقها يعني، طب ابعت. هو كان الراجل يعني مش قادر ينزل من البيت، فقلت له طب ابعت ابنك في العزاء يعني. وفوجئت ان لا، ما انت عارف بقى اصل هم كانت يعني زوجة ابوهم، على الرغم ان زي ما بقول لكم وهم صغيرين يعني في خلال اول اسبوع من وفاة امهم يعني، او في خلال يعني عارفين يعني حاجة كده يعني، لا مش اول اسبوع من وفاة امهم يعني، بس من اول اسبوع من زواج ابوهم من الست دي اللي هو كان بعد كام شهر من وفاة امهم. كانوا بينادوا الست دي بانهم بيقولوا لها يا ماما. فانتم يا اولاد يا صغيرين كنتم بتنادوا للست دي يا ماما، وانتم شايفين ان مصلحتكم معاها يعني، وربنا يكرمكم ويهدلكم الحال وتبقوا واعيين وفاهمين ان زي ما انتم يعني كنتوا شايفين ان مصلحتكم المادية في المرحلة دي انكم تقولوا للست دي يا ماما،
انتوا مصلحتكم كمان ان انتم تعرفوا للناس قدرهم ومعروفهم علشان ربنا يكرمكم في حياتكم. زي ما بقول تاني، انا بقول باللي عرفته من اي قصة من اللي احنا بنتكلم فيها. يعني ايه؟ يعني انا بقول باللي انا شايفه من الظواهر اللي انا شايفها، لكن انا مش شايف القصة كاملة، لان انا مش عايش مع الناس، مش عايش مع الناس 24 ساعة 365 يوم في السنة عشان ابقى قادر اني احكم على كل اللي انا شايفه. ولكن اظن ان الست ما عملتش حاجة وحشة قوي، وان الموقف منها حتى يعني ان الناس حتى بعد الناس واحد ما يموت ما نلاقيش يعني عارف يعني انك تروح حتى العزاء بتاعه يعني ما حصلش. هو عموما حتى مروح العزاء او عدمه مش هيقدم ولا هيأخر، ولكن يبقى ان على الاقل انا من جوايا لو رحت هذا العزاء او رحت هذا واخدين بالنا يعني اي شيء من هذا القبيل، فبيكون نوع من ان انا بقول انا بني ادم احترمت ان الراجل ده كان في يوم من الايام على علاقة بيا، مش اكتر يعني. انت مش هتعمل له حاجة، اللي مات مات خلاص، لكن انت بتقول حتى لنفسك وتثبت لنفسك ان حتى طب ما احنا كنا عايشين وحصل خلاف بيننا، لكن خلاص بقى الراجل بقى في ايدين ربنا يعني. فانا بقول لنفسي ده انا سامحت اهو، انا رحت يعني يمكن في حاجة انا ما اعرفهاش. تاني زي ما بقول، احنا مش بنقول للناس انت حلو ولا انت وحش، ولا احنا بنمصمص في شفايفنا، ولا بنقول يا عيني ده اللي حصل حصل. لا، بنقول ان لو احنا في موقف زي ده يا جماعة خدوا بالكم ان العيشة كلها الدنيا كلها كده زي ما احنا عارفين يعني ما تسويش جناح بعوضة. والخلافات اللي ممكن ان احنا نختلفها ونتسبب في ان ابويا يتحرم من واحدة كانت واقفة جنبه ومخليه بالها من صحته وكذا وكذا، وان الست يعني حتى لما تموت ما نفتكرهاش بكلمة طيبة. انتوا احرار في اللي انتوا تعملوه، ولكن اظن اذا كان من الممكن ان احنا نفتكر الناس حتى ولو بالخير يكون احسن يعني. اتمنى ان رسالة الفيديو تكون وصلت لكم، واتمنى ان انا ما كنتش طولت عليكم، واشوفكم يا رب دايما في فيديوهات تانية جديدة على خير. السلام عليكم.